الحمد لله بسم الله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبه للتوتوريال ديال اليوم غادي نحاولوا نصاوبوا بحال لي في دو تكست اللي عندنا هنايا ديال طونجي ونشي عندي فيشي نوفو. بالنسبه لا تاي بريديفيني غادي ننزل الويب ولا تاي 800 sur 600. اوكي بهذا الشكل. بالنسبه لي كولور هنا غادي نخدموا بنيونسي دو كولور. لاحظوا يمكن لكم تيليشارجيو في وسط لو سيت لو نيونسي دو كولور tonge.aco. فهنا كيفاش يمكن لي نشارجي في وسط فوتوشوب؟ فقط نجي في هاد لابارتي يعني فونيتر افيشي لا باليت نيونسي ومن بعد في لا باليت نيونسي نكليكي على بوطون منو لوكال remplacer le nuancé. فتمشي نقلب عليه في المكان اللي شجلته كليك على طونجي شارجي وهنا هادو هما لي كولور اللي خدمت بهم. هنايا عندكم 5 ديال لي كولور. فغادي فيشي واحد دقيقه لي كالك بحال هكا. واحد دقيقه غادي نقطع هاد الاشياء باش يكونوا واضحين مزيان. هنا مزيان كذلك نحطو غير من الفوق. لاغير بلان اللي نلونو بهاد لا كولور اللي كاينه هنايا بو دو بانتور. يعني نبداو بلاغير بلان ومن بعد نكتب مثلا لو تكست اوتي تكست نكتب طونجي بهذا الشكل. هنا ما بانش حقاش كتبت غير بنفس اللون، نعطيها اي لون حاليا غير الابيض. طونجي لاحظوا بالنسبه لطونجي كتبتها بلا بوليس. هنا تتكون باغ ديفو فوتوشوب جيل سون الترا بول كلكم تنزلوا اي بوليس بالاختيار ديالكم. فهنا اول شيء مثلا باش نرجع هذا لو ستيل دو تكست بحال هكا بهذا الشكل. لاحظوا هنا لو تي لو ا لو ان يعني كيفاش تحكمت فيهم. غادي نجي في لو كالك طونجي بوطون دروا ومن بعد كريي ان تراسي دو ترافاي كليك. شنو تيوقع؟ لا تدخل لا باليت كوش شنو اسمعوا لا باليت تراسي شنو تلقى لو تراسي دو ترافاي اللي سميتو طونجي او غادي نعطي واحد الاسم سميه طونجي بهذا الشكل بحال هكا. كليك على لو كالك كليك هنا تيبقى عندي لو تراسي يمكن لي نتحكم فيه. فانا غادي نمشي نسيليكسيوني لو تراسي الت كونترول تي الت شيفت غنصغرو الحجم ومن بعد نسيليكسيوني لو تي بوحدو. فهاد لو تي كونترول تي وهنا نتحكم فيها كيما بغيت بهذا الشكل. بوطون دروا بيرسبكتيف لاحظوا جبت بحال هكا. بوطون دروا ترانسفورماسيون مانويل نهبط بهذا الشكل. روتاسيون ونتفحى شويه الفوق بحال هكا يعني رديتو البال تحكم فيها كيما بغيت. اونطري باش ناكتيفي لو تي لو ا دو طونجي نهبطها شويه لتحت. كونترول تي نعطيها مثلا روتاسيون بهذا الشكل. لو ان كونترول تي يعني غادي نمشي فيهم كاملين بحال هكا. سيليكسيوني بلوتي هنا دو سيليكسيون اللي عندنا دو تراسي ومن بعد كونترول تي اما بيرسبكتيف تورسيون على حسب الاختيار ديالكم. مثلا هنا غادي نجبدها واحد شويه ندير كونترول تي لو ان ومن بعد مثلا نمشي نقلب على تورسيون. لاحظوا تورسيون كلها تكون بحال هكا. بيرسبكتيف نهبطها واحد شويه من هنايا. en même temps نرجع transformation manuelle ونعطيها une petite rotation بهذا الشكل. entrée هنا مثلا كذلك لو تي باش نجيبها بهذا الشكل. لو او نسيليكسيوني لو او كونترول تي دائما مثلا بيرسبكتيف ونمشي نعطيها واحد بيرسبكتيف شوف بحال هكا او واحد دقيقه لا مبقاش كتبان انولي في حالة مبقاش تبان. لو او نبدلها لا تاي بحال هكا سي بون. مثلا نديبلاسيها هنايا ندير اون بتيت روتاسيون طونجي بقى لو ار كونترول تي نهبط لو ار بهذا الشكل ونقد نعطيها مثلا اون روتاسيون زائد اون بيرسبكتيف بهذا الشكل. فتيبقى لكم اختيار تصاوبوها كيما بغيتو. المهم تعطوها ان افي بشكل ايجابي. فنسيليكسيوني كلشي نحطها هنا نديبلاسيها طونجي سي بون. هاد طونجي بغيت نلونها مثلا بلا كولور بلو او بلو بلون او بهاد لي كولور سمحوا لي نلونها بهاد لي كولور اللي عندنا هنايا. هاد سي ال 1 او فقط سي 1 حتى سي 5 هما اللي غادي نخدموا بهاد لي كولور اللي عندنا هنا. فنوفو كالك ومن بعد لاحظوا غادي نمشي لو تراسي وهنا ديال طونجي غادي نكليكي على لو بوطون هنا باش يبان لكم. غادي نكليكي على البوطون دو سيليكسيون بهذا يعني ريكوبيري لو تراسي كوم سيليكسيون فقط تيبيشو سيليكسيون. نرجعو المكان ديالو باش يبان لكم شوف تندير لو كالك
باش ينزل لا كولور بو دو بانتور لا كولور مثلا روج كليك تتلون طونجي سيليكسيون ديسيليكسيوني بهاد لا بارتي دوبل كليك على لو كالك طونجي وغادي نابليكي ان كونتور دو كالك فهنا غادي نمشي ل كونتور ملاحظه اللي كان اللي عنده سي اس 5 ولا اللي عنده سي اس 3 سي اس 4 كونتور كاين لتحت هنايا سي 6 كونتور دخلوا في هاد لا بارتي كونتور غادي ننزل ان كونتور غادي ننزل هاد لا كولور انولي غادي ننزل هاد لي كولور اللي عندي في هاد لا بارتي مثلا غادي ننزل هاد لا كولور ديال لو فير او ننزل هذا شوف الريزولتا نعطيه ان كونتور مثلا واصل 40 يعني غادي نبالغ في الكونتور اوكي بهاد الشكل دوبليكي لو كالك بوطون دروا دوبليكي ولا فقط غليسي هنايا نفس المثال بالنسبه لهذا دوبل كليك على الكونتور ولاحظوا هنايا غادي نعطيه كونتور ديال لو جون هاي هنايا بحال هكا اوكي ولكن ما نعطيش 40 نعطيه فقط النص ديالو 20 بحال هكا نزيد واحد جوج خطوات مزيان اوكي ملاحظه في الكونتور يكون بوزيسيون اكستيريور يعني في لي دو يكون بوزيسيون اكستيريور فهنايا سي بون يعني عندي جوج ديال الحوايج ثاني شيء لاحظوا بغيت ننزل لو كونتوني يعني شنو تنقصد بلو كونتوني هو لو مو تكست مع هاد لو ستيل دو كالك غادي نجي لاف دو اكس هنايا وندير بوطون دروا واحد دقيقه باش يبان لكم مزيان مع ليكرون فغادي نجي لهنا اف دو اكس ماشي في وسط ديال لو كالك في اف دو اكس بوطون دروا وشنو ندير هنا كريي ان كالك لاحظوا شنو غادي يوقع غادي لو كونتور غادي يدير لي ان نوفو كالك مصاوب باش مصاوب لو كونتور غادي يخلي لو تكست بحال هكا اللي هو كالك 1 في هاد لابارتي نفس المثال بالنسبه لهذا اللي عندي هنايا بوطون دروا او سمحوا لي بوطون دروا في اف دو اكس كريي ان كالك وعندي بهاد الشكل هنايا اكتيفيهم فعندي ثلاث الاشياء هذا غير زايد غادي نسوبريميه وعندي بحال هكا تيولي لو كالك تكست بوحدو كونتور تا هو لاحظوا بوحدو وهذا كونتور اكسترن دو كالك 1 بوحدو فهنا غادي نجي نرجع هادو في هاد المكان انولي طلع هذا واحد شويه سي بون غنزيد لي ستيل دوبل كليك على هاد لابارتي نعطيه مثلا اونغ بورتي تيبان واحد شويه ديال لونغ بورتي في هاد لابارتي كذلك نعطيها ان بيزوتاج استومباج مثلا بيزو انترن ليس دخل لا بروفوندور لاحظوا غير باش ميبقاش هاد التنيات هنايا مثلا نعطي بحال ان افي هكا مبغيتوش يبان بزاف لا تاي تكون غير قليله لو فلو مزيان غادي نحيد يوتيليزي ليكلاراج جلوبال ونحاول نجيب في الميليو بحال هكا باش يبانو هاد لابارتي غادي نزيد شويه ديال نقص سمحوا لي بروفوندور ناخد فكره مزيانه مثلا بحال هكا يمكن لي نتيستي لا تكستور هنايا ناجوتي ان تكستور لا ما عجبتنيش هاد لا تكستور عندكم بليزيور تكستور اللي بالكم مناسبين فتختاروا لا تكستور اللي بالكم مناسبه كذلك ليشيل ريليف كلكم تيستيوهم نقص واحد شويه ديال ليشيل هاو ريليف يبان بحال هكا سي بون بهذا الشكل زائد في هذا غادي نزيد انكروستاسيون دو ديغرادي وهنا ننزل لو نوار لو بلون ولكن في انكروستاسيون دو ديغرادي شنو غادي ننزل انكروستاسيون لاحظوا انكروستاسيون ديغرادي في لو مود دو فيزيون انكروستاسيون تيعطيني هاد ليفي ونقص واحد شويه ديال لوباسيتي بحال هكا وممكن لكم تبدلوا لو ستيل مثلا او لونغل تنقصد بهاد لابارتي تعطيني بحال هاد ليفي هنايا اوكي سي بون بالنسبه لهادي اللي عندي هنايا دو كونتور اكسترن دو كالك ان كوبي هنا لو جون تا هو دوبل كليك هنايا باش نافيشيه نعطيه مثلا ان نومبر بورتي نعمل تحت نزيدو ان بيزوتاج استومباج غادي نحيد لو نومبر بورتي هكا فقط ان بيزوتاج استومباج نقص شويه ديال لوباسيتي ديال لو نوار يبان ضعيف واحد شويه بهذا الشكل ليكليراج جلوبال نجيبو في الوسط بحال هكا ومن بعد هنايا بانت لي نخليها واحد شويه لا تاي بهذا الشكل مثلا اوكي نفس مثال غادي نزيد لو كالك ان كوبي نعطيه مثلا تيستي ان نومبر بورتي بلس ان بيزوتاج اي استومباج في هاد لا زون اللي عندي هنايا
هو هنا نضيف لو با، نزيد واحد شويه في لا تاي، ليكليراج غادي نحيدو، نمشي هنا صحيح، نزيد شويه في لا تاي كيما تيبان لكم لو فلو لا بروفوندور بحال هكا، يكون عندي طونجي بهاد الشكل اللي كاين هنايا. اوكي وصلت هاد لا بارتي ني طونجي بهاد لي زيفي اللي كاين. شنو بقى هنا؟ غادي نكليكي على هادو باش ما يشدوليش لي زيسباس في هاد لا بارتي. اجوتي ان كالك، فهاد لو كالك لاحظوا ندير فيه ان ديغرادي، ندير فيه ان ديغرادي، او قبل ما ندير فيه ان ديغرادي غادي نصاوب فيه اون سيليكسيون، اوتي اليبس دو سيليكسيون كونترول موان باش تصراب لافيشاج، نصاوب هنا اون سيليكسيون بحال هكا. اون غومارك لا بغيت نتحكم في لا سيليكسيون، سيليكسيون ترانسفورمي لا سيليكسيون، وتكون شاده بهاد الشكل. مثلا ندير لا سيليكسيون بحال هكا، اونطري بالكلافيي ديبلاسي واحد شويه، سي بون. هنا لا سيليكسيون اللي نلونها مثلا بلو جون، بو دو بانتور كليك عادي تلونات، سيليكسيون دي سيليكسيوني بطبيعه الحال لا بغيت تبان فقط افيشها هنايا، كونترول بلس باش تبان مزيان، دوب كليك نعطيها ان كونتور، كونتور مثلا يكون بهاد، غادي نزيد هاد لا كولور يكون واضح واحد شويه، زايد لويور، اون لويور انترن او نسمحوا لي لويور اكسترن من الاحسن، كليك في لويور اكسترن نخليها غير في لو جون، وغادي نمشي ناكسونتوي لا لويور غروسي بحال هكا بهاد الشكل، لاحظوا باش يبان لكم مزيان. سي بون. اوكي في هاد لا بارتي اجوتي ان نوفو كالك. بالنسبه لهاد لو كالك لاحظوا غادي نجي غادي نكاشي هادو كاملين باش يبان لكم شنو غادي ندير في هاد لو كالك، غادي نكاشي حتى هذا. في هاد لو كالك جديد اللي هو كالك 1 ناخذ لو نوار اي لو بلون ونمشي لوتي ديغرادي وننزل ديغرادي سو فورم راديال اللي فيها بحال لو سيركل، شيفت باش يكون لو سيركل مثلا بحال هكا، ونقلب عليها في الميليو بهذا الشكل. فهنا غادي ندير مثلا سمحوا لي غادي نعاود نجيبو شويه لتحت بحال هكا، فلتر، ونمشي ننزل مثلا بيكسيليزاسيون دومي تانت كولور، كليك، وهنا مثلا هاد لي كوش 1 2 3 4 نرجعهم 0، وهنا غيون ماكسي ندير 10 في هاد لابارتي نتيستي بيه. اوكي تيعطيني هاد ليفي اللي كاين هنايا، فاوتوماتيكمون لاحظوا بغيت ليفي، هاد ليفي تافيشا في وسط هاد لو سيركل، فاستوس نجي لكالك 2 بوطون دروا كريي ان ماسك ديكريتاج، فقط تيجيني في هاد لابارتي يمكن لي نديبلاسيه بحال هكا، الت كونترول تي لا بغيت نبدل لا تاي غير بهاد الشكل، اونطري بهاد لا بارتي، نزيد نقص لوباسيتي تيعطيني هاد ليفي بهاد الشكل. يعني استوس كلكم تنقصوا لوباسيتي مثلا بالشكل اللي بغيتو. شو باقي نافيشي لي زوتر كالك بهاد الشكل، مثلا كونترول بلس عندي طونجي بهاد لا بارتي اللي كاينه هنايا. واحد الدقيقه غادي نسيليكسيوني لي 3 كالك نديرلهم اون ليزون، وممكن لي نديبلاسيهم بهاد الشكل اللي عندي هنايا، يعني الفوق لتحت اليمين، تلقاو مثلا بالشكل اللي بغيتو. تابولاسيون اف عاوتاني هنايا بحال هكا باش تبان مثلا غير لو نوار. تابولاسيون تيجاني مثلا فوتوشوب كما كان بهاد الاشكال، يعني تابولاسيون اون غومارك، تابولاسيون تتكاشي لي زوتي، و اف تيمثل لو مود دافيشاج.